السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى معانا وصفة جميلة، كنتاكي الغلابة القرنبيط الجميل. معانا هنا حلة فيها مية بتغلي، هننزل بمعلقتين ملح ومعلقة كمون ونحط القرنبيط عشان يتسلق. بطلعه حوالي 3/4 سوا. هنا بقى معانا الخلطة بتاعتنا، 2.5 كوباية دقيق، ومعاهم كوباية الا ربع نشا، ومعاهم معلقة كبيرة بيكنج باودر. التوابل بتاعتها ملح، فلفل اسود، كمون، بابريكا، شطة، معلقة كركم. هنقسم بقى نص الخليط ده في كيس، ومعانا هنا بقى 1.5 كوباية مية. هننزل بالتدريج كده على نص الخليط ده لحد ما تبقى معايا عجينة كده زي عجينة البانكيك. معايا بقى عودين كزبرة، عودين بقدونس، على عودين شبت مقطعاهم صغير كده، وهنزل عليهم بمعلقة توم، وهقلب كويس واسيبها ترتاح شوية. بعد كده هنا ده بقدونس كده متقطع صغير، حطيت عليه معلقة توم، ونزلت عليه بملح وكمون وشطة ومعلقة خل ونص ليمونة. وهنخلل بقى القوطة الجميلة دي، انا مقطعاها كده بس مش فكاها من بعضيها، مقطعاها طرنشات ملتصقة ببعضيها عادي كده بس. وبعد كده بحشي الخلطة بتاعتي دي كده بين كل رق ورق بالشكل دوت. وده شكل الطماطم بتاعتنا. هنا طبعا بقى الخليط بتاعنا دوت كده ارتاح. هنزل عليه كده ب3 بيضات، وهقلبهم كويس. لو حسيت ان هو خفيف شوية هاخد حبة من الكيس اللي احنا لسه قاسمين فيه الدقيق، وهنقلبه بالشكل دوت لحد ما يدينا القوام اللي احنا عايزينه. احنا عايزين القوام كده يبقى شبه عجينة البانكيك. هو دلوقتي برضو لسه خفيف، هناخد برضو معلقة دقيق تاني من الخلطة بتاعتنا ديت لحد بقى ما احس ان هي العجينة كده مظبوطة كده. خلاص العجينة تمام. انا هنا كنت سلقة بقى بطاطس، وهي سخنة كده بقى هقشرها عشان لو بردت مش هعرف اقشرها كويس، واقطعها حلق بالشكل ده. دلوقتي انا كده خلاص القرنبيط كنت صفيته وحطيته في مية ساقعة، وبعدين صفيته تاني وخلاص كده اتصفى. حطيته بقى في الخليط هنا قدامكم كده، وهنقل من الخليط للكيس، وهسيب في الكيس كده حبة هوا عشان اعرف ارج الخليط كويس كده بالشكل ده. معايا بقى طاسة هنا على النار فيها زيت سخن، هنزل بقى بالقرنبيط عليها بالشكل دوت. كل شوية هقلبه طبعا على الناحية التانية بالشكل اللي انتوا شايفينه. هيطلع معانا كريسبي بقى وجميل ومش هيطرى خالص. ممكن يقعد معاكي يوم كمان من غير ما يطرى خالص، ولا تحسي ان هو طعمه اتغير. ودلوقتي بقى هتشوفوه بعد ما اخلصه خالص، وهتشوفوا ازاي هو مقرمش وجميل. ولو عجبكم الفيديو ان شاء الله ياريت لايك وشير واشتراك في قناتي مطبخ ميمي، وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني. ما تنسونيش بتعليقاتكم الجميلة. دلوقتي انا بقى الخليط دوت هنزل فيه بالبطاطس واقلبها كويس، واطلعها برضو من قلب الخليط على الكيس، وهبدرها كويس في الخليط. وبعد كده هنزل بقى بيها في الزيت تقليها، وتطلع بقى كده برضو مقرمشة وجميلة زي شكل القرنبيط بالظبط. هنا كده بقى انا كده هخلص كل الكمية واحطها في اطباق التقديم. انا بفرش تحتيهم بقدونس بالشكل دوت كده. بصوا بيخروش، بس انا عشان طبعا بسجل بعد التصوير فانتم مش سامعين الخروشة. بس هي جميلة واكلة جميلة، وبالهنا والشفا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.